السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبائي في الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الكافرون. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. سورة النصر. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. سورة المثل. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يد أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حملة الحطب في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم أصبحنا وأصبح الملك لله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت على كل شيء قدير. بحق النهار العظيم ربنا يفك عن جميع الأمة الإسلامية يا أرحم الراحمين يا رب. يا رب اصلح شؤون الجميع يا رب العالمين يا رب. فك الكرب يا رب. اللهم فك كرب المسلمين يا رب. اللهم فك الكرب يا رب. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم يا ملك يا قدوس. اللهم أصبحنا وأصبح الملك لله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت على كل شيء قدير. اللهم أصبحنا وأصبح الملك لله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم يا حنان يا منان يا حنان يا منان يا الله يا حنان يا منان يا الله يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ديان السماوات والأرض رب العرش العظيم الفعال لما تريد. يا حي يا قيوم سبوح قدوس الرب الملائكة والروح سبوح قدوس الرب الملائكة والروح سبوح قدوس الرب الملائكة والروح. يا الله يا حي يا قيوم يا ملك يا قدوس السلام المؤمن الجبار المتكبر الخالق البارئ هو الله الرحمن الرحيم الملك القدوس الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤود حفظهم وهو العلي العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو والسميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أم الصابرين في تفسير الأحلام والأدعية والقرآن العظيم ولكم مني جزيل الشكر.